صله الرحم كانت مع الناس ديال قديم الزمان، كانت فيهم النية وكان فيهم المعقول. الا قال لك الكلمة كيوفي بالكلمة ديالو. دابا ما بقاتش صله الرحم. دابا اللي جلس بلا الشغل كيمشي لعند النصارى، كيسعى معاهم وكيجيب 4 ريال من عند النصارى. النصارى اللي عاصين الله اللي خلقهم، السلاكت، النصارى السلاكت. وكيجي لهنا البلاد ديالنا المغرب الحبيب وكيبقى يبان على خوه ولا على باه ولا على اختو: انا راني في المانيا، راني كنخدم ب 20 مليون في الشهر. ايوا ومن بعد؟ انت كتخدم ب 20 مليون في الشهر، انت الا كنت كتخدم ب 20 مليون في الشهر، انا كنخدم غير ب 400 ريال في البلاد ديالي في المغرب الحبيب، احسن من التصيله ديالك. انت كتسعى مع النصارى، مع السلاكت اللي عاسين الله تعالى. انا ما كنمشيش نسعى مع النصارى، انا كنخدم في البلاد ديالي 400 ريال. باش كنخدم غير ب 300، كنجيب العشاء ديالي ناكلو وبخير وعلى خير في البلاد ديالي. انا والله ما عندي النفس اللي غادي يمشي يسعى مع النصارى. السلام عليكم، واش كاينه شي خدمة السي القاوري ولا السي القاوريه؟ ما نرضاش هادشي. باش ما بقاتش صله الرحم، واحد كيبان على واحد. يوم القيامة غادي يتحاسب بنادم على هادشي. انا الا عندي شي خويا ولا شي اختي كنسول فيه، والا ما بغاش يرد عليا، عنده الفلوس اكثر مني، حتى انا عندي الفلوس، والا كان عنده الفلوس اكثر مني وجهد مني، الغالب الله. بعدا انا كنسول وهذا هو اللي كاين. انا ما تعطينيش النفس ديالي نمشي لعند النصارى نسعى لهم، ولا السعوديين ولا الاماراتيين السلاكت اللي كيديروا الحوايج اللي ما كيرضيوش الله تعالى. ما نرضاش انا نمشي لعندهم. انا مسلم ومغربي حر، غنبقى في المغرب الحبيب، والصلاة على النبي. ولا ما عجبوش الحال ضرب راسو مع الحيط. سالينا الحريره. مغربي وافتخر.